صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم راكم تشوفوا هذا الفيديو. عرضت لكم يوم جديد ووصفه جديده. هاد الوصفه تاع نهار اليوم اللي حندير لكم وجبه تاع العشاء خفيفه بزاف. تخممي واش راكي حديري في هذا الفيديو وان شاء الله راكي حديريها للعشاء تاعك. وجبه خفيفه بزاف للعشاء وبزاف بزاف بنينه بزاف. ان شاء الله يا ربي تعجبكم وتشتركوا في القناه وديرونا لايك وتبارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء باش نبداو على بركه الله بالوصفه تاعنا وتشوفوا. ما تكسرش كامل راسك ودخلي معايا الكوزينه وروحي تشوفي نديروا تشرمي لي هذه مع بعض بالخفت وجد. عندك حبه تاع طوماطش مسكرفجه، ضيفي عليها 4 سنين تاع الثوم، شويه تاع فلفله، زنجبيل، شويه تاع راس الحانوت والملح والزيت، ملعقه صغيره تاع الهريسه، وملعقه تاع طماطم مصبره. وإلا ما عندكش فلفل مرحي ما ديريش مالف، انا هنا درتو عندي ونخليها تكمل الطيب. وهنا شتيت القرعه تاعي قطعتها على شكل دائره بهذا الشكل مدوره باش نقليها في الطبليله. وهنايا بعد ما طابت لي لاصوص حطيها جانبا وحط قليت القرعه تاعي وجدت الفرماج سكرفشتو والبطاطا تاعي هاي ليك قطعتها. هنا 3 حبات تاع بطاطا يكونوا كبر قطيهم مربعات. شي 4 حبات تاع البيض، درت لهم شويه تاع الملح شويه تاع الفلفل الكحل وشويه تاع المعدنوس وخلطيهم مهما. وهنا هذيك درت القرعه تاعي في تشرميله هذيك، ضفت عليها البطاطا وشعلي عليها النار. درت هذاك البيض كيما راكي تشوفي سهله بزاف خلاص. وهنا درت الفرماج هذاك ونغطيها ونخليها تكمل يذوب يذوب الفرماج وتكمل تتجمر وتكون واجده. وهنا كما راكم تشوفوا كانت هذه الوصفه الاقتصاديه والبنينه بزاف. متاكده الا جربتوها لولادكم راح تعجبهم. جربوها واقتصاديه بزاف كي تكوني خدامه ولا راح تساعدك بزاف هذه الوصفه بالخف توجد. ما عليا نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في وسطكم في وصفه جديده. مع الملتقى ان شاء الله، مع السلامه.